انا ولاد العاصمة ما شاء الله، انتي قصارين، ما نديرو ال fond de teint، ما نديرو تفارتين، حنا رجاله يا اخي هكذا. ويحمد رايك و vive l'USMA باينه، والاحمر الدم والكحل. خويا même انا supporter l'USMA. يا خو، الاحمر الدم والكحل الميزيريه، وغير هي اللي تفاجئ عليا. يا خو، اعطينا astuce دخل بها العط. السلام عليكم يا خو، باش تدخل العط كاينه حاجة واحده. الرسول صلى الله عليه وسلم وصل على التجاره، تروح تاجر، عندك دراهم ت investir فيهم، تدخل دراهم. بصح كاينه صوالح مصوالح، كاينه صوالح تقدر تنجح فيهم، كاين صوالح ما تقدرش تنجح فيهم. قال لك ناس بكري: الخواف رزقه قليل، يا لازم ت risquer، فهمتني؟ دوكا شوف، باش تدخل دراهم لازم تخدم التبياش ولا تخدم الماكله. من الاخر يا اخو، تخدم الماكلة ولا تبياش. تبياش par exemple، زعما انت دوكا دير فيزا تاع تركيا مثلا، تروح لتماك، تروح لواحد الحومه معروفه، كراكل يعيطوا لها خويا، معروفة هذه الحومه. ولا لا لا لا، هذه لا لا لا، هذه الحومه فيها التبياش يا اخو. صح، تروح تشري انت السروال par exemple ب 40000، série فيها 20 سروال، تجي لهنا دير دراهم ولا ما ديرش؟ باينة باللي دير تشري دراهم. السروال ب 40000، تبيعوا لهنا 250 يا اخو. هذه كي تكون antique و les zones تبيعوا ب 250، لانهم يشوطوا ب 400. 400، 600 هكذا، يصوروا شوية في تيك توك منا الغاشي. انت يا اخو حبيت نسقسيك حاجة برك، تروح انت تحب تشري basket يقول لك 2 ملايين، وتروح تشري تليفون يقول لك 2 ملايين. وين راهو يا اخو الاقتصاد؟ وين راهي التجاره؟ حبيت نسقسيك، شكون اللي خير، تليفون ولا basket؟ تليفون هو اللي يستاهل 2 ملايين، basket تشريها ب2 ملايين. تروح انت للدول منا لي منا، mais basket ماشي ب2 ملايين صديق، والله ما ب2 ملايين. انا بيشت في تونس ب 14 دينار في كارفور يا ولبست الحر، 14 دينار تونسية نضربوهم fois huit شحال طيح؟ يا ربي ما بالي شحال، ماشي حاجه. ب 14 دخلت ضرب داره في كارفور اللي شريت سروال جين قمت جاب basket واني حطايا، والله كيما راني نحكي لك يا parce que هذه. المهم هي التجاره، وان شاء الله ربي الخوا كاع يخدموا في الحلال، parce que الحرام والله ما يدوم. انا يا اخو نقول لك الحرام عمره ما يدوم، ما يدومش الحرام صديقي. حرام، الحرام يروحوا في الظلام. ما طلعت. يا اخو، احنا ولاد فاميليا ورانا سالكين بدعاوي الخير، هما اللي راهم اللي كيدعموا فينا بدعوة الخير يا اخو، ورانا وربي يسمح لنا، وان شاء الله ربي يغفر لنا، وان شاء الله كاع ننجحوا، كاع نولوا لاباس. même انت اخويا ان شاء الله تنجح. شكرا ان جزيلا. شاء الله. الله يعطيك. ننجح ان شاء الله، اخويا ينجح، اخويا وحبيبي، وحنا رانا ولاد العاصمة ما شاء الله، انتي قصارين، ما نديروا ال fond de teint، ما نديروا تفارتين، حنا رجاله يا اخي هكذا. ويحمد رايك و vive l'USMA باينه، والاحمر الدم والكحل. خويا même انا supporter l'USMA. يا خو، الاحمر الدم والكحل الميزيريه، وغير هي اللي تفاجئ عليا. دوكا الكود هذا ورانا نمشيو به.